الترمذي رحمه الله، وكان من جملة الأئمة الذين يقتدى بهم. فهذا هو الإمام الترمذي رحمه الله رحمة واسعة. لقد ألف الإمام الترمذي رحمه الله كتابه العظيم الجامع المعروف، الجامع للإمام الترمذي والسنن للإمام الترمذي. إنه ليس مجرد كتاب، بل هذه مكتبة علمية متكاملة. ومن أبرز خصائصه 5 أمور. الأول الجمع بين الحديث والفقه، والثاني بيان درجة الحديث، والثالث الاهتمام بعلل الحديث، والرابع بيان العمل بالحديث، والخامس حسن الترتيب وسهولة العبارة. أما الأول يعني الجمع بين الحديث والفقه، فأنتم تعرفون وتعلمون أن الإمام الترمذي رحمه الله لا يكتفي بذكر الأحاديث، بل يذكر مع سرد الأحاديث أقوال الصحابة والتابعين والأئمة المتبوعين، ويبين مذاهبهم. ولذلك سماه العلماء كتابه الجامع كتاب المحدثين والفقهاء. يعني سماه العلماء الجامع للإمام الترمذي كتاب المحدثين والفقهاء، لأن الإمام الترمذي رحمه الله يهتم في كتابه بالجمع بين الحديث والفقه. والثاني بيان درجة الحديث. أنتم تعرفون أن الإمام الترمذي هو أول من اشتهر باستخدام واستعمال مصطلحات خاصة، مثلا هذا حديث حسن، وهذا حديث حسن صحيح، وهذا حديث حسن غريب، وهذا حديث غريب، وما إلى ذلك. فالإمام الترمذي رحمه الله يبين درجة الحديث ويذكر أقوال الأئمة في رجال الحديث، وهذه من ميزات كتاب الإمام الترمذي رحمه الله. والثالث الاهتمام بعلل الحديث. إن الإمام الترمذي رحمه الله بعدما يذكر الحديث في كتابه كثيرا ما يقول وفي الباب عن فلان وعن فلان وعن فلان، وبهذا يبين اختلاف الروايات ويذكر كلام الأئمة في الرجال. ورابعا العمل بالحديث. كثيرا ما يقول الإمام الترمذي رحمه الله في كتابه بعد سرد الأحاديث والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم. هذه الجملة مذكورة في أمكنة كثيرة
في الكتاب للإمام الترمذي رحمه الله. وهذه ميزة عظيمة، إذ يربط بين النص والفقه، يربط النص الفقه، يربط النص العمل، ويقول والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم. والخامس حسن الترتيب وسهولة العبارة. لهذه الخصوصية بقي كتاب الجامع للإمام الترمذي يدرس في المعاهد الدينية والمدارس الإسلامية حتى الآن، وإن شاء الله يدرس إلى قيام الساعة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا للعمل بما في كتابه الجامع للإمام الترمذي. أيها الأحبة، لقد ختم الإمام الترمذي رحمه الله كتابه بحديث رواه عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحك وخالق الناس بخلق حسن. ذكر الإمام الترمذي رحمه الله هذا الحديث في آخر كتابه، وكأن الإمام رحمه الله يقول ناصحا لطلاب العلم، مخاطبا لطلاب العلم: إذا أردتم أن تنتفعوا بهذا الكتاب فاجعلوا خلاصة حياتكم هذه الوصايا الثلاث، الوصايا النبوية، الوصايا المهمة الأساسية. الوصية الأولى: اتق الله حيثما كنت، يعني اتق الله في السر والعلانية. هذه وصية الله تبارك وتعالى لجميع الأنبياء، كما قال